عليكم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدموا واحد ليكزيرسيس بروميير اكزيرسيس في الشابتر واحد. هاد ليكزيرسيس هو كيقول عندنا واحد سوليد، هادي ايكغيك، هادي اكس، هذا لو بلان اوريزونتال، لو اكس كدير واحد لونغل الفا. عندنا سيدي واحد السوليد هنايا عنده السنتر نتاعو سي و كيدور بواحد الزاوية، سرعة زاوية تيتا بوان في هاد الاتجاه. دونك راح عاود السوليد. الور السيستم تاعنا هنايا طبعا هو سيستم يساوي ديسك. قالك في هاد التمرين قالك اسيدي هذا واحد ديسك كيدور ولكن افيك فروتمون، يعني غول افيك فروتمون ولكن سون غليسمون. يعني لا فيتاس دو غليسمون ايكال زيرو. الديسك راه كيدير فروتمون ولكن ما عندوش غليسمون. يعني من كيدور الاحتكاك، كاين واحد الاحتكاك بينه وبين اكس ولكن الغليسمون ما كاينش. الور لا كيستيون اللي كاينه هنايا هو كيستيون واحد: déterminer l'équation de mouvement en appliquant le principe de D'Alembert. يعني équation de mouvement en appliquant le principe de D'Alembert. هذا هو التمرين تاعنا، دروك خصنا نجاوبو عليه. الور باش نجاوبو على التمرين واشنو خصنا في لا ميكانيك اناليتيك؟ من تبغي تجاوب على شي تمرين اول حاجه خصك ديرها هو تشوف الدوغري د ليبرتي نتاع السيستم تاعك باش تسهل عليك الحساب. دونك هذا ديسك كيدور في لو بلان كيستلزم لي بلان كيستلزم لي 2 دوغري د ليبرتي. ديسك هو سوليد ولكن من كاين غير في لو بلان يعني عنده واحد الروتاسيون لي بوسيبل، ولكن لو كان هاد السوليد راه في 3 ديمونسيون يعني غادي يكون عنده 3 نتاع ليسباس و 3 نتاع ليسباس، يعني هادو كوريسبوندون ا او جي، يعني الموفمون اللي كيديرو السونتر دو ماس، يعني سي او سي ولا او جي كيما سميناها. ولكن كاين 3 بوسيبل دوغري د ليبرتي نتاع لي روتاسيون لي زونغل دو اولير. الور حنايا عندنا السوليد راه غير في لو بلان، يعني عنده واحد الغوطاسيون لي بوسيبل، يا يدور هاه يا يدور هاه. الا دار هكا راه سويفون كا، وإلا دار هكا راه سويفون موان كا. حنايا في هاد الحالة يدور هكذا، يعني الغوطاسيون راه تيتا بوان اوميغا نتاعنا في هاد الحالة اوميغا. نجبدوها بعدا باش نتهناو. راه كيدور في هاد الاتجاه يعني هي تيتا بوان سويفون كا. كا طبعا راها هنايا خارجة. الور عندي قلنا غوطاسيون تستلزم لي واحد، هادي نعتبرها تيتا. دونك الدوغري د ليبرتي عندي واحد دوغري د ليبرتي نتاع تيتا، وهنايا لو برو طبعا اكس ايكغيك. دونك شحال عندي 3 دوغري د ليبرتي. ولكن غادي نلاحظ باللي لا كونديسيون تاع غولمو سون غليسمون راني درتها في واحد الفيديو قبل بلا ما نضيعوا الوقت نعاودولها. غادي تعطيك واحد ليكواسيون اللي هي نون اورونوم، تعطيك اكس بوان دو جي تساوي ار تيتا بوان. دونك هذه ايكواسيون اولونوم، وغادي تمكنك باش تنقص واحد دوغري د ليبرتي. وهنايا كان عندنا المجموع 3 نومبر دوغري د ليبرتي غادي تساوي لك لا سوم تاع هادو 3 ناقص هادي تعطيك واحد ناقص واحد اللي غيساوي لك 2. دونك تحتاج غير 2 كوردوني بريميتيف باش تحسب
باش تخدم السيستم تاعك. دونك حنايا كان عندنا اكس ايكغيك تيتا، غادي نختارو غير اكس و تيتا باش ندرسو السيستم تاعنا. دونك كي واحد غادي نعتبروها هي اكس، و كي جوج هي تيتا. تقدر تختار ايكغيك و تيتا حيتاش اكس و ايكغيك بيناتهم غولاسيون، ولكن حنايا هذا هكذا خصنا نخدمو باكس و تيتا. علاش؟ راه باين حيتاش لا فيتيز نتاعك كتشوفو كيعتمد على اكس، دونك غادي تحتاج اكس من دير لي كالكيل. اكترية من تابليكي لو برانسيب دو دالامبرت، يعني راه عندك فيه لينيرجي سينيتيك اللي غادي تعتمد على اكس، دونك اكس غيكون فاريابل. هادشي كيبينو لك السيستم مين تمشي تشوف لينيرجي سينيتيك كتلقاهم فونكسيون دو تيتا بوان اي اكس بوان. دونك هنا الا حيدتي اكس وخدمتي بايكغيك خصك حتى تلقى العلاقة ما بين اكس بوان و ايكغيك بوان وتجبدها وتعوضها بزاف. ولكن الخدمة هي اللي كتبين لك باش تختار، يعني ما كانش شي حاجة اللي تقول لك باش تخدم، ولكن نتايا يعني بالحكمة اللي عطاك ربي غادي تقدر تعرف شنو تختار. الور لقينا لي كوردوني نتاعنا، دونك غادي نابليكو لو برانسيب دو دالامبرت. شنو كيقولنا لو برانسيب دو دالامبرت؟ ا اي تساوي كي اي. هذا هو لو برانسيب دو دالامبرت، برانسيب دالامبرت. دونك اول حاجه خصنا نحسبوها في البرانسيب دو دالامبرت، نحسبوا لي ا اي شنو يساويو ونلقاوهم، بعدا نحسبوا لي كي اي شنو يساوي نلقاوهم ونقولوا هذه تساوي هذه، هذه تساوي هذه، حيتاش هنايا اي راها تساوي يا واحد يا جوج. راه عندنا دو زيكواسيون، واحد كوريسبون اكس، جوج كوريسبون لتيتا. دونك عندنا دو زيكواسيون. الور باش نحسبوا ا اي كيستلزمنا نجبدو تي تساوي كوا لينيرجي سينيتيك. هنا في هذه الحاله عندنا سوليد، ملي يكون عندنا سوليد كنابليكيو لا غولاسيون اللي ديمونطريتها لكم، هي تي تساوي واحد على جوج اوميغا برودوي سكالير مع لا ماتريس او سونتر، يعني لا ماتريس هنا في لو بوان سي، لا ماتريس دينيرسي في اوميغا بلس ان دومي ام لا فيتاس دو سونتر من السي في هاد الحالة او كاري طبعا. دونك اوميغا في هاد التمرين غادي نعطيها لكم ديريكت بلا من اوميغا لقينا هي تيتا بوان كا، كنهضر على لا ماتريس دينيرسي غادي تساوي لنا هذه هي هذه لا ماتريس دينيرسي هي ام ار أس جوج على أربعة واحد زيرو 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 واحد زيرو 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 جوج. كما كتلاحظوا لا ماتريس دينيرسي هنا راها دياكونال، علاش؟ حيتاش حسبناها في لو غوبير برينسيبال نتاعها، يعني فين جينا هنايا درنا واحد الروبير وحسبنا، وهذا راه ديسيك وكتحسب كتحسب حيتاش لا ماتريس هنايا هذه هي اي او اكس، هذه اي او ايكغيك، هذه اي او زد. مثلا بحال اي او اكس وتساوي الانتيغرال نتاع اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري زائد زد او كاري في دي دو ام. بما ان لو ديسك راه غير في لو بلان، دونك زد او كاري ما كاينش، تبقى لك ايكغيك او كاري دي دو ام. والدي دو ام هنايا في هاد الحالة عندك ديسك هي سيغما في دي دو اس، والدي دو اس خدم هنايا لي كوردوني بولير وكتبها وجبدها، وغادي تلقى اي او اكس وتلقى اي او ايكغيك وتلقى اي او زد. هذا غير تذكر باش نذكركم. امبوسيبل في شي اكزيرسيس غادي نخدمو نحتاجو هادو ونخدمو بهم بوسيبل بزاف. دونك نكملو. قبل ما نكملو نجيبو واحد الورقة لحقاش غادي نحتاجها، بغيت هاد الورقة نخليها حدايا باش نخدمو بيها. دونك شنو قلنا لا ماتريس دينيرسي عطاوها لنا، يعني عطاوها لك في ليكزيرسيس. شنو بقى لنا دروك؟ بقى لنا نكملو الحساب. دونك نجي هنايا نعوض هادي. دونك بعدا قبل ما نعوض لا فيتاس نتاعي شنو هو؟ عندي هنايا او سي، هذه هي لا فيتاس نتاعي هي او. هذه طبعا هذه لو بوين دو كونتاكت نتاع ما بين السوليد او اكس، لاكس اكس، يعني هذه هي لو بوين دو كونتاكت. يعني الا بغيت لا فيتاس هو او اي زائد اي سي. دونك لا فيتاس نتاعي او سي يساوي او اي زائد اي سي. طبعا او اي هو ديك المسافة اكس في اي زائد اي سي هي ار في جي.
ار هنا نكتبوها كبيرة أحسن. ار هنايا هو نصف القطر نتاع الديسك. دونك من نبغي لا فيتاز نتاع لو بوان سي غادي تعطيني اكس بوان اي. هنا ار راها كونستانت يعني تمشي للزيرو يعني يبقى لي غير اكس بوان اي. دونك لا فيتاز سي او كاري هو اكس بوان او كاري. هادي وحدة لقيناها. دونك نجيو هنايا للتي نتاعنا. تي تساوي لنا 1/2. قلنا اوميغا. شنو هي اوميغا؟ ها هي اوميغا، هي تيتا بوان اوميغا هي تيتا بوان في كا. دونك 1/2 تيتا بوان. هادي نقدر نكتبها بهاد الطريقة باش يجيني الحساب ساهل. ندير هنا 0 تيتا بوان. طبعا في لاباز يجي كا. سكالير مع لا ماتريس نتاعي شنو هي؟ ام ار اس 2/4 1 1 2 0 0 0 0 0 مع عاوتاني اوميغا اللي هي 0 تيتا بوان زائد 1/2 ام في لا فيتاز نتاع السونتر او كاري اللي هي اكس بوان او كاري. دونك نكونتيني لو كالكيل. عندي 1/2 مع 1/2 هي 1/8 في ام في ار اس 2. دونك هنا ندير البرودوي الاول هذا تبقى لي هنا 0 تيتا بوان. هذا واش يعطيني؟ هذا هادي دونك ماتريس 3 في 3 مضروبة في ماتريس 3 في 1. دونك غادي تعطيني ماتريس اللي هي 3 في 1. دونك هذا مع هذا يعطيني 0، هذا مع هذا يعطيني 0، هذا مع هذا اللي غادي يعطيني وشنو؟ يعطيني 0 0 2 في تيتا بوان. دونك هذه حتى هي تيتا بوان. هنا برودوي سكالير بيناتهم زائد 1/2 ام اكس بوان اس 2 تساوي ام ار اس 2 صيغة 8. دونك هذا برودوي سكالير يعطيني 2 تيتا بوان. يعطيني طبعا 0 زائد 0 زائد هذا في هذا اللي هو 2 تيتا بوان اس 2. اسمحوا لي كده غادي نغلط. زائد 1/2 ام اكس بوان اس 2. دونك شنو كنلقاو لينيرجي سينيتيك نتاعنا تساوي 2 تمشي مع 1/2 تبقى لنا ام ار اس 2 تيتا بوان اس 2 سير 4 plus 1/2 mx point au carré. Alors on trouve que l'énergie cinétique est de cette forme-là. Donc l'énergie cinétique, automatiquement on va calculer les AE parce que les AE sont déterminés par T. Donc les AI بحال A1 تساوي A1 اللي هي AX. شنو هي d sur d de t la dérivée de t par rapport à x point زائد. دونك en général عندنا وشنو عندنا AI تساوي d sur d de t la dérivée de t par rapport à qu point ناقص la dérivée de t par rapport à qi. دونك إلا درت هنا 1 اللي هي x كي 1 قلنا هي x. دونك ناقص la dérivée de t par rapport à x. شنو تساوي لي هادي dérivée de t par rapport à x point؟ هنايا هادي ما فيهاش x point تبقى لي غير هادي تنزل 2 مع 2 تبقى لي d sur d de t m x point. هنا la dérivée de t par rapport à x t ما كتعتمدش على x في هاد الحالة t تساوي واحد الفونكسيون اللي راها في تيتا اي x point يعني ما كتعتمدش على x. دونك تعطيني هنا 0 اللي يساوي لي m x دو بوان. دونك هذه هي AX نتاعي. AX نتاعي كتساوي MX دو بوان. هذه هي AX. دونك نمشيو نكالكيليو A تيتا. A تيتا هي دي سيغ دي دو تي ديريفي دو تي بارابور A تيتا بوان ناقص ديريفي دو تي بارابور A تيتا. دونك دي سيغ دي دو تي شوفوا هنا شنو تساوي. هذا ما فيهش تيتا يعني ما نشوفوش فيه. قلنا هذا تيتا بوان تنزل تمشي 2 تبقى لي ام ار تيتا بوان سيغ 2 ناقص ما كتعتمدش على تيتا. دونك هذا 0 اللي غادي يساوي لي ام ار سيغ 2 تيتا ديريفا جوج مرات تولي تيتا 2 بوان. دونك اون تروف كو ا تيتا ايكال ا ام
R θ 2 point sur 2. هذه A θ نتاعنا زوج. Donc on a terminé avec les AI. من كنكملوا ب AI كاش خصنا نجبدو خصنا نجبدو لي QE حيت لو برانسيب تاع لامبرتون كيقول لك ك AI تساوي QE. QE باش كنجبدوهم كنابليكو لو برانسيب دو بويسونس فيرتيال. دونك عندنا لو بويسونس فيرتيال تاعنا تاع لي فورس كتساوي لي فورس لا فيتاس فيرتيال دو بوان ام. هنا في هاد الحالة بوان ام هي اس سي. وعندنا لا بويسونس دي فورس عاوتاني كتساوي لا سوم تاع كيو اي بوان ايطوال. دونك في هاد الحالة هنايا وشنو قال لي بلي السوليد نتاعي راه عنده فروتمون. دونك السوليد مابليكين عليه تروا فورس. السوليد راه هكذا